بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالطلبة الكرام في الجزء الثالث من مادة المجال والمجتمع، أخصصه للمجال الثقافي. وأذكر دائما بأن ما أقدمه هو مختصر من مطبوع الأستاذ الدكتور عبد الرحمن الزكريتي، أشرحه وأزيد عليه بعض الإضافات. المجال الثقافي والمجتمع، أول ما ينبغي أن نبدأ به هو تعريف المجال الثقافي. هو ذلك الإطار المتشكل من مجموعة مترابطة من أساليب التفكير والإحساس والممارسة. هذا الإطار ينتج لنا أنماطا متميزة من الحياة الاجتماعية، وهي ذات معان وأنساق دلالية مختلفة. مركزية الثقافي في الحياة الاجتماعية: تقسم مساحة الأرض إلى مناطق ثقافية متعددة، كل ذلك تبعا لمعايير انتمائية، وهي معايير نسبية تراعي ما أمكن انسجام الجماعة الثقافية وتميزها عن غيرها. والنظام الذي يحكمها هو نظام معترف به داخليا وخارجيا، وهي جماعة ثقافية تعبر عن نفسها من خلال تمثيلية معينة. والانتماء إلى مجال ثقافي معين لا يكون عبثا واعتباطا، بل يكون بناء على معايير، وهذه المعايير متعددة، منها مسقط الرأس، أين ازداد الإنسان. إذا ازداد في تطوان فيقال تطواني، إذا ازداد في وجدة يقال وجدي، وهكذا. ثم الإقامة الطويلة، قد يزداد الإنسان في بلد ولكنه يقيم في بلد آخر وتطول مدة إقامته فينسب إلى البلد الثاني. وكذلك أيضا الارتباط الإداري بمنطقة الإقامة، وهذا لا بد أن يكون مثبتا بوثائق، منها بطاقة الإقامة أو بطاقة الجنسية أو غير ذلك. وعموما ليس من السهل رسم خرائط ثقافية للعالم، لأن الفصل بين الثقافات أو بين الجماعات الثقافية أمر صعب جدا بسبب تعدد معايير التصنيف كما ذكرنا وتشعبها ونسبيتها. قلنا مسقط الرأس، تاريخ الإقامة، يمكن أن نضيف إليه الدين، اللغة، العرف والتقاليد، التاريخ وما إلى ذلك. عموما التاريخ الثقافي يصعب تحديده بفترات زمانية محددة، لأن هذا التاريخ الثقافي يكون ممتدا ومتداخلا، وكل تغيير اجتماعي هو مرتبط أساسا بتغيرات ثقافية قد تكون طرأت في الماضي وقد تكون ستطرأ، إذن هي سابقة أو لاحقة. وهذا ما يؤكد مركزية المجال الثقافي في الحياة الاجتماعية، وكذلك يؤكد على ديناميته وتأثيره في السلوك الاجتماعي. نظام المجال الثقافي: يؤكد رواد النظريات البنيوية والوظيفية، ونستحضرها هنا مالينوفسكي ورادكليف براون وغيرهم. يؤكد هؤلاء أن كل المجتمعات تعمل على خلق واقع ثقافي مصطنع. هذا الواقع المصطنع ليس اعتباطيا وليس ساذجا، ولكنه صنع من أجل سد حاجات، هي حاجات مادية، وفي غالب الأحيان حاجات أيضا معنوية رمزية، فتتوحد الجماعات ضمن شبكات معقدة من العلاقات تمنح من خلالها بعض الأدوار والوضعيات الاجتماعية التي يغلب عليها طابع الثبات والاستقرار. النظام الثقافي يحدث لنا توازنا بين القوى الفاعلة داخل المجتمع، وينتج أنساقا اجتماعية ذات معان ودلالات. والنظام الثقافي خلافا لنظيره الطبيعي مكوناته مرنة لأنها شديدة التغير، وهو نظام محكوم بقوانين خفية تحتاج إلى جهود مكثفة من أجل معرفتها والكشف عنها، وهذا في الحقيقة هو دور الباحثين السوسيولوجيين. ثم إن المجال الثقافي هو امتداد طبيعي لعقلانية الإنسان وقوته الإبداعية وفاعليته عبر الزمان والمكان والأحوال. ويقسم إدوارد هال علاقات المجتمع بالفضاءات التي يعيش فيها إلى 3 مجالات. الأول المجالات ذات التنظيم المستقر، وهي مساحات للنشاط الإنساني لها مظاهر مادية وبنيات خفية، يمكن أن نمثل لها مثلا بالمدينة. فالمدينة هي تجمع سكني كبير لا بد أن يتوفر على جميع المرافق الضرورية للحياة، فإذا المدينة تخضع إلى تنظيم مسبق وإلى تصميم مهيكل ومعقلا.
القرى أيضا لها تصميم معقل ومخطط له، فإذا وجود القرية ليس وجودا بالصدفة، بل هو وجود يراعي وجود الأشياء الضرورية، ويقوم على حكمة في التنظيم، فلا بد من مصدر للمياه ومصدر للنبات، وتحتاج إلى مقبرة، إلى مسجد، إلى مدرسة، إلى غير ذلك. عموما المدينة والقرية وأي مكان يعيش فيه الإنسان هو يخضع مسبقا إلى تصميم معقلا، ويخضع لمنطق ديني، ويخضع أيضا لمرجعية ثقافية معينة، وهذا ما يسميه بعضهم بتثقيف المجال. ويمكن أن نمثل أكثر أو على وجه الدقة بالمنزل الذي يسكنه الإنسان، فهو تعبير عن نموذج لتنظيم ثقافي محكم ودقيق، لأنه يلبي حاجات أسرية محددة كالنوم والراحة والصحة والسرية وما إلى ذلك. وشكل المنزل ومقوماته ومكوناته تخضع لتقديرات مسبقة: حجم هذه الأسرة، عدد أفرادها، طبيعة هؤلاء الأفراد، ما هي حاجاتهم، ما هي ثقافتهم، ما هو دينهم، كل ذلك نراعيه في تصميم البيت. إذن هنالك علاقة وطيدة بين هندسة المكان والأنشطة التي تمارس فيه وخصائص مستعمليه. ثانيا، المجالات ذات التنظيم شبه المستقر، وهي مجالات تخضع لمرونة في الاستعمال، ويراعى في ذلك طبيعة وظائفها وكثافة مستعمليها، وفي الغالب تكون هذه المجالات مجالات عمومية أو شبه عمومية، تخضع إلى نوع من النسبية والمرونة من حيث الزيادة أو النقصان، من حيث التوسيع أو التضييق، كل ذلك تبعا لحاجات معبر عنها. هي إذن فضاءات يعاد تنظيمها بحسب تجدد الوضعيات وبحسب المصالح المستجدة، لأنها قابلة للاستعمال المتعدد. ويمكن أن نمثل له بقاعة العروض أو المقاهي أو المعارض أو الأسواق المؤقتة الدورية، أو بقاعة المحاضرات التي تارة يلقي فيها الأستاذ محاضراته، وتارة تتحول إلى قاعة لندوة أو دائرة مستديرة أو مسرحية أو ما إلى ذلك. القسم الثالث المجال العشوائي أي غير المنظم، وهو الذي لا يخضع لنظام ثابت ومستقر ومحكم في الظاهر. لماذا نقول في الظاهر؟ لأنه في حقيقة الأمر حامل لمعان ودلالات، وله نظام خفي، ولكننا حينما نجهل بنظامه الخفي نصدر عليه أحكاما مسبقة ونصفه بالعشوائية. عموما إذن هذه المجالات الثلاث، كل شخص حينما يعيش في مكان من هذه الأمكنة فإنه يحمل تصورا مستبطنا حول الفضاء الثقافي الذي يعيش فيه، وهذا التصور يكتسبه من سيرورة التنشئة الاجتماعية ومن تجاربه الشخصية، وكل تلك التصورات هي قابلة للتغير والنمو بحسب تجدد الحاجات وبحسب أيضا تطور المعارف والمكتسبات الثقافية. نتحدث الآن عن أبعاد المجال الثقافي: المسافة والقرب. يؤكد ألان ميلون على أن العلاقة بين المسافة والقرب هي علاقة توازن، لكل واحد منهما وظيفته، وهذه الوظيفة تكمل الآخر ولا تقصيه ولا ترفضه. ومفهوم المسافة يحيل على المعطى الرياضي الحسابي وعلى الوحدات القياسية كما هو معلوم في مجال الجغرافيا والتوبوغرافيا وغيرهما، بينما مفهوم القرب يحيل على دلالات إنسانية أنثروبولوجية ثقافية تتميز بالنوعية والتغير. ثم إن الباحثين السوسيولوجيين انتبهوا إلى أمر دقيق جدا، وهو أن قياس المسافة التي تفصل بين الأفراد يعد معيارا صالحا لقياس مستوى القرب والبعد الاجتماعيين، كما هو الحال مثلا في علاقات الجوار أو الانتماء إلى قرية معينة أو إلى إقليم معين أو بلد أو حتى قارة. بل إن قياس المسافة بين الأفراد وبين الجماعات يعيننا على إدراك دلالات هذا القرب. فيرى مثلا إدوارد هول أن المسافة من 0 إلى 40 سنتيمترا هي مسافة تعبر عن دلالة حميمية، بينما من 45 سنتيمتر إلى 75 سنتيمتر هي مسافة شخصية، ومن 120 سنتيمتر إلى 3.60 سنتيمتر هي دلالات اجتماعية، ومن 3 أمتار و60 سنتيمتر إلى 7 أمتار و50 سنتيمتر لها دلالات عمومية.
طبعا هذه الأرقام هي أرقام نسبية ومبنية على تجارب وعلى ملاحظات دقيقة. وكل هذه المسافات التي يمكن أن نعبر عنها بأنها وحدات قياسية تنقسم إلى نمط قريب وآخر بعيد. وعموما فإن تحليل حياة الجماعة وثقافتها يكون باستحضار مستويات التقارب والتباعد الاجتماعي بحسب حجم السكان وثقافتهم، فكلما كانت المساحة ضيقة وعدد السكان مرتفعا ازدادت نسبة الضغط الديموغرافي والضغط الاجتماعي، وازدادت أيضا المنافسة والصراع والتفاعل الثقافي بل حتى البيولوجي والعصبي الذي ينتج في الغالب نوعا من العدوان الاجتماعي. وهذا الأمر تم الاستدلال عليه بتلك التجارب البيولوجية التي أجريت على قردة الماكاك وعلى فصيلة من الفئران. ولكن عموما هذا الطرح يمكن مناقشته لأن فيه نوعا من النسبية، لأنه طرح يتجاهل الدلالة الخاصة بالإنسان، تلك الدلالة التي يمنحها البشر لحياتهم، بل يمكن أن يأخذ الضغط الديموغرافي دلالات ثقافية ورمزية، كما يمكن أن يعبر عن صراعات ثقافية وهوياتية تنعكس عن طبيعة التعايش. فالأمر إذن نسبي. على كل حال نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.